السلام عليكم. في هذا ليكزارسيس غنحاولوا نتعرفوا على واحد لياوت واحد اخر حتى هو كيخلينا نورغانيزيو لي كومبوزون في لا فينيتر ديالنا. كيفاش ننظموا؟ غنكريو واحد لا كلاس ننظموا لي كومبوزون. نكريو واحد لا كلاس نسميها فينيتر 2، ندير فيها لا فونكسيون برينسيبال اللي هي المين. فينيش. دونك غنكريو فينيتر JVM f égale new JVM, d'accord. Et par défaut la fenêtre qu'est-ce qu'on invisible يعني ما شفناش la fenêtre relancer l'exécution programme راه lancé mais la fenêtre par défaut راه invisible. ندير f.set visible باش نقدو نشوفو لا فينيتر ديالنا. غنكتب ترو باش تولي باش كنديفينيو الفيزيبيليتي ديالها. دونك غنلونسي l'exécution. لا فينيتر ها هي باغ ديفو كتكون مينيميزي، دونك نقدر نكليكي على هذا باش ماكسيميزي ولا مينيميزي لا فينيتر ديالي. دونك هذه هي لا فينيتر اللي كتسكريا. دونك غنحاول نحدد لا طاي ديال لا فينيتر ديالي. غنقول له اف بوين سيت سايز ونحدد لا طاي ديالها اون بيكسل، باغ اكزومبل 500 500. اكزيكوتيو. دونك ها هي لا فينيتر خدات هاد لا طاي هادي. باش ندير يعني كاين واحد الكونستريكتور في قلب لا كلاس جي فريم كياخد مباشرة التيتر د لا فونيتر. يعني هنا غنكتب تيتر د لا فونيتر ديالي. شنو بقى لنا نشوفو كيفاش نديبلاسيو لي كومبوزون ديالي في واحد لا فونيتر. دونك هنا غنهضروا على واحد لاياوت واحد اخر. شنو سميتو ياش بوردر لاياوت. قبل ما نهضروا على بوردر لاياوت غنكريي واحد 5 ديال لي بوطون. غنكرييو 5 ديال لي بوطون. جي بوطون B1 ايكال نيو جي بوطون. يعني بيان سور يعني هاد اللاياوت هذا ماشي خدام غير على لي بوطون، يعني نقدر نديبلاسيه مع كا اكزومبل كناخدو هاد التجربه ديال لي بوطون. هنا عندي بوطون نسميه بوطون هكا واحد. غنكريي دوطخ بوطون 5. هذا نسميه بوطون جوج. هنا بوطون 3. بوطون 4. بوطون 5. كرييو 5 ديال لي بوطون ها هما. اي ابخي دونك القاعده العامه ما يمكنليش ناجوتي هاد لي بوطون مباشره في لا فينيتر ديالي. لابد خاصني نكريي بانو. هذا كيتسمى بانو كونتونور لان كيحتوي لي كومبوزون ديالنا. ايغال نيو جي بانيل هكا. نكريو بانو وهاد البانو هو غناجوتيو فيه لي بوطون ديالنا. غنقول له بي بوين اد بحال اللي كنقبطو بانو ونعمرو فيه لي بوطون ديالنا. وعاد هداك البانو كنحطوه في لا فينيتر ديالنا، كنديبلاسيوه لا فينيتر ديالنا. دونك عاوتاني بي بوين اد بنفس الطريقه لي زوطخ بوطون هكا. نديرو هنا بي 2 بي 3 بي 4 بي 5 هكا. دونك حنا اجوتينا لي بوطون ديالنا في البانو ديالنا. دونك ابخي غنقول له اف بوين سيت كونتنت بين بحال اللي غناسوسي هاد المرحله هي فين كناسوسي البانو لا فينيتر ديالي. غنقول له بي. انا بغيت نحط البانو بي في لا فينيتر ديالي اف. نحاولوا نيكزيكوتيو. دونك اوتوماتيكمون جاوني لي بوطون في السونتر.
علاش؟ لان باغ ديفو اون فوا كنكريي شي بانو راه تيكون اونفلاو لياوت سانتر، بمعنى لي كومبوزون ديالنا كاملين كيديروهم في السونتر. الهدف من هذا ليكزارسيس هو عندنا لا فونيتر ديالنا هي هادي، لا فونيتر ديالنا هي هادي، غنكرييو واحد البانو هكا، وهاد البانو ممكن نقسمو على هذا واحد، نقسم البانو ديالي، يعني يعني نديبلاسي لي زيليمون ديالي في 5 ديال لي زون في البانو. بمعنى هاد لي زون هو هاد لا زون هذا الفوقاني نورت هذا، عاوتاني وهاد لا زون تحتاني هنا كيكون عندي لا زون، دونك بحال لا بانو ديالي. هذا هو البانيل، هذا هو البانيل ديالنا. دونك هنا نكتب بانيل، هذا هو البانيل ديالنا. دونك بانيل نقد هاد البانيل ديالي، شنو ندير؟ نقسمو بهاد الطريقه هادي. مي هاد لي بوطون ديالنا اللي غنكريو نقد، يعني البانو بويسك هو غياخد هاد لا فورم هادي. ملي غنجي ناجوتي دي زيليمون في البانو ديالي، كل اليمون غنحدد له لومبلاسمون ديالو. يعني نقد نجي البوطون الاول نقول له ديبلاسيه لي هنايا، يعني في لابارتي نورت الفوق. بحال هاد الفلو لياوت اللي غنخدمو به، هاد البوردر لياوت كنعتبر هاد البوردر لياوت اللي غنخدمو به كيقسم لي البانو ديالي على 5 ديال لي زون: لا بارتي نورت، لا بارتي سنتر، ولا بارتي est، ولا بارتي لويست ياش، ولا بارتي سوت. يعني هادو هما 5 ديال لي زون كيقسمهم لي هكا. دونك اللي كيعني انني ملي غنجي نديبلاسي شي اليمون في البانو ديالي، خصني نحدد لومبلاسمون، واش بغيت نحطو في النورت ولا في السنتر ولا. مي باغ ديفو لا زون اللي تياخد اكبر مجال راه هو السونتر، ولو ريست يعني هادو كياخدو لاطاي على حسب لاطاي ديال لي كومبوزون ديالهم، ولو ريست كله كيبقى للسونتر، لو ريست كله كيبقى للسونتر. دونك غنحاولوا هاد لي بوطون ديالنا نديبلاسيو بوطون هنا، بوطون هنا، بوطون هنا، حنا نحددوا البلاصه فين ناجوتيو. وهاد لياوت هذا سميتو البوردر لياوت، كيقسم لي البانو ديالي على 5 ديال لي زون: نورت، سنتر، ليست، لويست، اي سوت. دونك هنايا وفي الثالث ملي غنساليو عن هاد البانو ديالنا اللي كريينا هذا، غنديبلاسيوه فين؟ في قلب الفينيتر ديالنا. هاد البانو اللي كريينا غنديبلاسيوه في قلب الفينيتر ديالنا، وهكا كتبان لنا هكا. يعني غنمشيو بعدا غنكرييو هاد البوردر لياوت، غنقولو بوردر لياوت بي ال ايكال نيو بوردر لياوت، اي غنقولو بي بوان سيت باش نقولو ان هاد البوردر لياوت هو لا اورغانيزي لي زيليمون ديال بي بوان سيت لياوت بي ال. اي ابخي اجوتينا دابا البانو بي، اجوتينا دابا ديفينينا ان بي ال هو اللي غي اورغانيزي لي زيليمون ديال بي. اي ابخي شنو غنديرو؟ خاصني منين نجي ناجوتي لي كومبوزون ديالي مبقاتش هي غناجوتيهم مباشرة في البانو، راه خاصني كل بوطون نحدد لومبلاسمون فين غناجوتيه. باغ اكزومبل نقد نجي نقولو بوطون بي ان نديرلو بوردر لياوت البلاصة بوردر لياوت بوان نورت، يعني نحطو في لابارتي الفوق. نجي هذا عاوتاني نقولو بوردر لياوت بوان سنتر، عاوتاني هذا نقولو بوردر لياوت بوان ليست، عاوتاني فيرغول بوردر لياوت. كل واحد كنحددولو لومبلاسمون ديالو فين باغيلو يتاجوتا. بوان ويست فيرغول، عاوتاني نقولو هذا بوردر لياوت بوان سوت.
دونك دابا بحال لي كومبانون ديالنا غيتقسم على 5 ديال لي زون: نورت وسنتر وليست والويست، وكل واحد غنديبلاسي فيه بوطون. غنقد نديبلاسي في هاد لا زون اي حاجه، نقد ربما ندير بانو واحد اخر ونحط فيه دي كومبوزون واحد اخرين ونحطهم في نورت. ماشي بالضروره انه يكون بوطون، حنا بوطون باكزومبل باش نشوفوا كيفاش كيخدم هاد البوردر لي اوت. دونك غنلونسيو ليكزيكسيون ديالنا. دوكا كيما كتشوفوا حط لي بي 1 في النورت، حط لي بي 2 في السنتر، حط لي بي 3 ياش في ليست، حط لي بي 4 في الويست، وحط لي بي 5 فاش في السوت. دونك نتمنى ان الفيديو يكون مشروح بطريقة واضحة. كنساي منكم التعليق ديالكم والملاحظات ديالكم، وبيان سور لا عندكم شي اسئلة ولا باغيين شي استشارة في شي حاجة، مرحبا. السلام عليكم.